صباح الخير أو مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتتفرج فيه على الحلقة دي. أنا مصطفى الشاعر، ودي حلقة جديدة من برنامج حواديت شاعر. عمرك سألت نفسك ليه في ناس بتحب أفلام الرعب مع إنها نوع من الأفلام اللي الناس المفروض تبعد عنه؟ ولكن سوق أفلام الرعب هو حاجة كبيرة أوي، وناس كتير بتحب أفلام الرعب وبتجري عليها. أنا شخصيا واحد من الناس دي. هل معنى كده إن إحنا كبشر بطبعنا مازوخيين وبنحب نعذب نفسنا؟ أكيد لأ. ولكن إيه هي الأسباب اللي بتخلينا إن إحنا نجري على أفلام الرعب ونتفرج عليها بشراهة؟ طبقا لكلام دكتور جلين سبوركس، الأستاذ في كلية براين لامب للاتصالات اللي في جامعة بوردو، دكتور جلين كان بيقول إن واحدة من أهم الأسباب اللي بتخلينا نجري على أفلام الرعب هو إحساسنا أو الشعور اللي بيحصل لنا بعد ما نتفرج على فيلم الرعب، وهو ارتفاع الأدرينالين في جسمنا وارتفاع ضغط الدم ومعدل ضربات القلب. وطبقا لأبحاث دكتور جلان إن الإحساس بعد أفلام الرعب ما بينتهيش مع نهاية الفيلم، ولكن الإحساس بيفضل موجود وبيفضل مكمل معانا، زي بالظبط متعة اللقاء بينك وبين ناس صحابك كان بقالك كتير ما شفتهم. حتى بعد ما بتنتهي من اللقاء بيهم بيفضل إحساس النشوة والفرح موجود معاك ومكمل. حتى زي ما احنا بنقول كده، بيبقى يومك اتظبط، مودك اتظبط بقية اليوم. هو ده نفس الإحساس اللي بيحصل من أفلام الرعب، ولكن بطريقة مختلفة، وإن شعور الإثارة اللي بيكون عندك بيفضل مكمل معاك حتى بعد انتهاء الفيلم. فبدل ما احنا بنركز على الأحاسيس السلبية اللي كنا عايشينها أثناء الفيلم أو إحساس الخوف أو الذعر أو الرعب، بيفضل مكمل معانا إحساس الإثارة، وقد إيه إحنا كنا مبسوطين ومشدودين، وإن كان مخنا منتبه بنسبة كبيرة قوي للي كان بيحصل حواليه. وبرضه طبقا للأبحاث اللي عملها دكتور بلان، في بعض الناس بيستمتعوا بالإثارة الفسيولوجية اللي بتحصل لهم أثناء مشاهدة الفيلم، والنسبة دي حوالي هي 10%. 10% من الناس اللي بتتفرج على أفلام الرعب بيستمتعوا جدا باندفاع الأدرينالين في أجسامهم، وإنه بيخليهم في حالة من حالات النشوة. وعلى الجانب الآخر إن في ناس فعلا بتكره إحساس الأدرينالين في أجسامهم، وبيميلوا دايما للتخلص من الحالة دي، وإنهم عايزين يفضلوا في حالة سكون وركود أغلب الوقت. وده بينعكس على شخصياتهم في الحياة، إن الشخص اللي تلاقيه مندفع وعنده طاقة ودايما باوره عالي، ده شخص عادة ما بيكون بيحب أفلام الرعب. أما الشخص الهادي اللي بيحب السكينة وبيحب إنه يفضل منعزل أغلب الوقت، ده هتلاقيه من الكاره لأفلام الرعب. وللتأكيد إن طبعا لو أنت هادي وبتحب الانعزال والقعدة لوحدك بس بتحب في نفس الوقت أفلام الرعب، فالقاعدة هنا ما تنطبقش عليك. وعشان كده أنا قلت إن معظم الناس وليس كل الناس، لأن التعميم أكيد هو شيء مرفوض. بعض الناس حبت أفلام الرعب لأنها ببساطة مختلفة، وإحنا كبشر مدفوعين لا شعوريا بتحويل انتباهنا لكل ما هو جديد. وحاجة لينا كبشر وهو حب التغيير والفضول في اكتشاف كل ما هو جديد، هو واحد من أسباب بقائنا حتى اليوم. وبيبرر كلامه دكتور سباركس بيقول إن مشاهدتنا لحادث مروع مليان بالدم أثناء مشاهدتنا الفيلم، ده بالنسبة لنا بيدينا إحساس مختلف، لأن الحدث ده هو حدث غير متكرر وإحنا ما بنشوفوش كل يوم في حياتنا الطبيعية. ناهيك بقى عن المؤثرات البصرية اللي بتشدنا وبتأثر قلوبنا، وإن هي بتكون متحكمة في نبض قلبنا في أحداث الفيلم. وعلى الرغم من كده، المشاعر السلبية اللي إحنا بنحس بيها أثناء مشاهدتنا للفيلم دي بتفضل مكملة معانا وبتأثر في شخصيتنا برضه. وعلى الرغم من إننا كبشر محبين للتغيير، فإن المشاعر السلبية اللي بنحس بيها أحيانا بتغلب على هذا التغيير، بحيث إن المشاعر السلبية دي بيتم تخزينها داخل دماغنا وبيكون صعب التخلص منها، على العكس تماما من المشاعر الإيجابية اللي بتتمسح بسهولة جدا. يقول دكتور سباركس برضو كدليل على كلامه إن نسبة الناس اللي بقت تعوم في المحيطات قلت جدا بسبب فيلم جوز اللي كان أخرجه ستيفن سبيلبرج.
بدأوا يحبوا أكتر فكرة العوم في حمامات السباحة والبحيرات المقفولة عن العوم في المحيطات. وبرضه على حسب دكتور كلين إن حب أفلام الرعب بيختلف من ذكر لأنثى، وده راجع لأسباب في فسيولوجيتنا كأشخاص نفسها. إن الرجال دايما وفي أغلب الأحيان بتميل لفكرة إن أنا مش هقف قدام حاجة بتخوفني، أنا عايز أختبر شجاعتي، عشان يقدروا يظهروا شجاعتهم لكل اللي حواليهم كنوع من الهيمنة أو السيطرة. وبرضه على حسب كلام دكتور سبورك إن الرجالة بتستمد شجاعتهم من الفرجة على الأفلام دي، اللي بتديهم إشباع اجتماعي إن أنا مش خايف، وإن أنا هقدر أواجه أي خطر في الدنيا، حتى لو كان الخطر ده أثناء مشاهدة فيلم رعب. أنا مش هخلي فكرة بسيطة زي فكرة فيلم رعب ترعبني، أنا هقف وهواجهها. ليه؟ عشان أنا راجل، أنا شجاع. ومن جانب تاني فإن أفلام الرعب دي بتدي الرجالة فرصة لاستعراض شجاعتهم أمام الجنس الآخر، الجنس الناعم، قدام زوجاتهم، حبيباتهم، إخواتهم، أمهاتهم، عشان الجنس الناعم يلاقي في الذكر الملجأ والأمان. وده اللي بيخلي السيدات لما بتتفرج على فيلم رعب دايما تميل إن هي تتفرج مع راجل. ده لو هتتفرج يعني فبتتفرج مع أقرب راجل ليها، عشان يحصل التقارب الفيزيائي، عشان يحصل التلامس، وتحس بالأمان فيزيكلي بطريقة فيزيائية أكتر من الأمان بالكلام أو الأمان المسموع. هي عايزة تحس بالأمان فعليا، وده بالظبط اللي بيتوافق مع كونك راجل عايز تفرض سيطرة وعايز تثبت لكل اللي حواليك إن أنت شجاع وإن هم يقدروا يلجأوا ليك. عشان كده فكرة أفلام الرعب دايما بتكون متوافقة جدا مع شخصية الراجل وشخصية الست، لو الاتنين كانوا متفقين من البداية ان هما بيحبوا افلام الرعب. بس برضو في دراسة تانية بتقول ان اغلب الرجالة اللي بتحب افلام الرعب بتحب تتفرج على افلام الرعب مع ست ما بتحبش النوعية دي من الافلام، بحيث ان هو يقدر يظهر سيطرة اكتر، وهي مقدار الرعب عندها والخوف يكون اعلى، فتحس بالامان من ناحيته اكتر واكتر. وبجانب كل اللي اتقال بيقول دكتور سباركس إن في ناس كتير بتحب تتفرج على أفلام الرعب عشان هي بتخرجهم من مشاكلهم الحالية، حتى لو بتحطهم في مشاكل تانية، ولكن المشاكل التانية بيكون ضغطها العصبي والنفسي أقل عليهم بكتير من مشاكلهم الحقيقية اللي هم عايشين فيها. وزي ما اتكلمنا عن الرجالة والستات خلونا نتكلم عن الأطفال. وبتقول جوان كانتور صاحبة ومؤلفة كتاب سيريز تي في ترابلز اللي بيناقش ازاي تهدوا الأطفال اللي شاهدوا مشاهد مخيفة أو مرعبة في وسائل الإعلام، إن الطفل من سن 5 سنين ولغاية سن 7 سنين بيبقى مصدق كل حاجة بتشوفها عينه، وما بيقدرش يفرق هل ده تمثيل وغير حقيقي ولا ده حصل فعلا، فبيصدق الواقع. وعشان كده اتعملت دراسة على مجموعة من الطلاب، ولقوا إن الطلبة اللي اتفرجوا على أفلام أو برامج رعب قبل سن ال 14 كان عندهم مشاكل كبيرة قوي في النوم مستمرة معاهم لغاية وقتنا هذا، واللي ما عندوش مشاكل نوم وده المحظوظ اللي فيهم بيعاني من التوتر الدائم في حاجات كتير الناس بتعتبرها عادية جدا وآمنة جدا. فنرجع تاني ونسأل السؤال بمنتهى البساطة، ليه احنا بنحب نتفرج على الأفلام اللي بتخوفنا؟ وده نفس السؤال اللي طرحته جامعة توركو الفنلندية في البحث بتاعها، واللي أظهرت نتائج الدراسة إن 72% من الطلبة بتتفرج على الأقل على فيلم واحد من أفلام الرعب كل 6 شهور، وده بسبب الإحساس اللي بيحسوا بيه من إثارة وحماس وحتى القلق. ومع الوقت قدرت أفلام الرعب إن هي تساعد في علم النفس شوية، وإن هي تحدد نوعين الخوف. أول نوع وهو إنك تخاف من حاجة مش مرئية بالنسبة لك، مش معلومة، حاجة أنت ما تعرفش ماهيتها ولكن أنت بتشوف تأثيرها على نفسك. والنوع التاني من أنواع الخوف وهو الخوف المفاجئ أو الخوف الصادم، اللي هو بيتقال عليه في السينما أو أفلام الرعب الجامب سكيرز أو الظهور المفاجئ. هتفضل أفلام الرعب واحدة من المعضلات اللي احنا مش قادرين نفسرها تفسير كامل ليه الناس بتحب تتفرج على أفلام الرعب، بغض النظر بقى عن أفلام الرعب هي حاجة حلوة ولا حاجة وحشة، هل انت بتحبها أو تكرهها.
دي حاجة ترجع لك أكيد، ولكن أثبتت أفلام الرعب إن الفرجة عليها ما بتكتملش من غير الناس، وإنك لو اتفرجت على فيلم رعب لوحدك فهو تجربة سيئة جدا ومش هتستمتع بيها، ده لو كملتها في الأساس. أنا شخصيا بحب أفلام الرعب، بس عمري ما هتفرج عليها لوحدي، لأن متعة فيلم الرعب بتكمل بالناس اللي حواليك، سواء انتوا خايفين مع بعض أو حتى وصل بيكوا إحساس الخوف إن انتوا بدأتوا تتريقوا على الفيلم نفسه عشان تكسروا الخوف اللي جواكوا. بس ديب داون وجوانا بنبقى خايفين فعلا من الفيلم، وخايفين من كل الأحداث اللي بتحصل حوالينا. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة من حواديت شاعر. ما تنساش تعمل لايك، شير، سبسكرايب، شغل جرس التنبيهات عشان يوصلك الجديد بتاعنا، وانزل اكتب لي في الكومنتات هل انت بتحب افلام الرعب ولا لا؟ ولو بتحبها اديني كده اقتراحاتك، ايه افلام الرعب الحلوه اللي انا ممكن اتفرج عليها، ده في حاله ان انا ما كنتش اتفرجت عليه قبل كده، واتحداكم انكم تعملوا ده، لان تقريبا اتفرجت على كل افلام الرعب اللي الناس بتتكلم عنها. واشوفكم الحلقه الجايه. سلام.